لازم أبدلها مو خشنة وهي مشتري، لازم هذا يفتر هيك ما يفتر، هذا بس أعلى أسفل ما ياخذ يمنى يسار. أنا مشتري مو خشنة بنت نوعية، وما لقيت تطبيق يشغل الكاميرا الأمامية والخلفية في آن واحد، دورت ما لقيت. شنو عين؟ يلا معود. لزقة خو مو لزقة هنيك راديو أكيد ذول هسه يدقوا لطم. واي شرطوا جيش منزلين بكربلاء، اكو فشي راح يصير بحر. لا ما عاد شي يقول يجي كل شي يصير والله. زيادة شنو؟ العزة العباسية اليوم. نسيت شو يسموه، سكان.